لهون وبس. تحملتك كتير، تحملت عيوبك، تحملت كل اغلاطك، بس اكتر من هيك طفح الكيل. ولا اهتمامنا بيلي منحبهم بخليهم يشوفوا حالهم علينا، بخليهم يفكروا حالهم شي كتير، او احنا منعطيهم اكتر من حجمهم، لهيك بصيروا يتكبروا علينا وبصيروا يهملونا، وكل ما منهتم فيهم بصيروا هم يهملونا، ومنصير نحن نهتم فيهم أكتر وأكتر، وهاد أكبر غلط. هذا السبب الرئيسي يلي بخليهم يتكبروا علينا وما يهتموا لنا. ولا لازم نحن نعاملهم العكس، مثل ما بيعاملونا لازم نعاملهم لحتى يحسوا بقيمتنا. مرات تعطي اهتمام لشخص هو ما بيستاهله ولا حتى بيعرف شو معنى الاهتمام، لهيك رح يصير يشوف حاله عليك. أنا شخصيا كنت أعطي اهتمام لشخص كنت أنا بحبه، كان كل شي بالنسبة لإلي، بس هو ما كان يعرف شو معنى الاهتمام، لهيك صار يشوف حاله علي ويتكبر. بالمختصر، الشخص يلي ما بيعرف معنى الاهتمام ومعنى الحب، هذا الشخص بعمره ما حب ولا رح يحب. هذا الشخص بعمره ما حب ولا رح يحب.